وهم بيغسلوا ايناس النجار الممثله اللي انتم شايفينها قدامكم اللي ماتت من يومين، ربنا يرحمها رحمه واسعه، شافوا حاجه غريبه وعجيبه ظهرت عليها. اسمع معايا الكلمتين دول وتعالى لي تاني. انا ما كنتش اعرف ان الناس عمرها ما حطت اكستنشن. الله اكبر. ترابيزه الغسل شعرها طول بعرض، يعني شعرها بجماله، وشها بجماله، جسمها بجماله، قشطه زي القشطه زي الفل، والقران كان جنبينا والملائكه كنت حاسه بيهم. طبعا انا بتتكلم دلوقتي الاستاذه ميار الببلاوي اللي كلكم عارفينها. وقبل ما تكمل معايا الفيديو دلوقتي عشان هتسمع كلام مهم، انا عاوزك تركز جدا في الكلمتين دول وتصلي على النبي عليه الصلاه والسلام تحت في التعليقات عشان الفيديو يوصل لغيرك. بصراحه لما سمعت الكلمتين دول من الاستاذه ميار الببلاوي قلت لازم اعمل الفيديو ده عشان اتكلم في حاجتين او ثلاثه. صلوا على النبي عليه الصلاه والسلام. الحاجه الاولانيه يا استاذه ميار، مش عيب جدا انك انت تطلعي تتكلمي لو شفتي حاجه كويسه وانت بتغسلي واحده، تطلعي تقولي الناس دي الست دي كانت كويسه وكانت طيبه ووشها منور، مفيش اي مشكله خالص. واحنا بنشجع كل واحد بيغسل حد وشاف حاجه حلوه يقول، لكن لو شاف حاجه مش كويسه ما يقولش ويكتم، لقول النبي صلى الله عليه وسلم: من غسل ميتا فكتم عليه غفر له 40 كبيرة. وإن كان الحديث ده ضعيف ولكن بعض العلماء يعني حسنوه، لكن معناه يعني كويس. بس ركزي معايا جدا يا أستاذة ميار، وكل واحد بيسمعني وكل واحد هيغسل ميت أو بيغسل ميت في الكلمتين اللي هقولهم دلوقتي لأهل العلم، وعشان هرجع لكم تاني. بيقولوا إيه؟ اسمع بقى. بيقولوا: ينبغي أن يكون المغسل ثقة امينا عارفا باحكام الغسل. خلي بالك اللي هيغسل يكون عارف ازاي بيغسل، ما يكونش بيخبط اي حاجه، ويكون عنده ثقه وامانه عشان ما يطلعش يفضح الراجل الميت ده ويقول يا جماعه ده كان وشه اسود وحاجه يعني وحشه جدا. لا، ما ينفعش. اسمع: ولا يجوز له، ده بقى المهم جدا، ولا يجوز له اذا راى من الميت شيئا مما يكره أن يذكره إلا لمصلحة. لو سأل خاص للضرورة، يعني أبوه قال له شفت إيه ولا إيه، فيبدأ يقول حاجة بينه وبينه كده وخلاص، ويكتم على الخبر مجهول، ما يقولش لأي حد تاني عشان الناس تدعي له. لكن لما تقول إيه ده الراجل ده كان وشه أسود وشكله مش عارف إيه، محدش هيدعي له. اسمع الحتة الأهم اللي جاية دي: وإن رأى حسنا من أمارات الخير مثل وضاءة الوجه، وشه منور أبيض زي القشطة كده وجميل، ونحو ذلك، حاجات كده ريحة مسك طالعة منه، ابتسامة، حاجة كده شكلها تفرح وانت بتغسل، فيستحب له اظهاره ليكثر الترحم عليه والرغبه في الاقتداء به. هي دي، والرغبه في الاقتداء به. يعني ايه؟ العلماء بقى قالوا، مش انا والله، العلماء قالوا ان الميت ده لو هو مشهور بحاجه بيعملها مش كويسه، يعني بمعصيه معينه، بتمثيل، بلبس معين كانت بتلبسه كانت قلعه خالص، او كانت غير محجبه، او بتعمل حاجه مش صح فيها محاذير شرعيه، فلو شفنا حاجه من حسن الخاتمه على وجهها او على وجهه عند الغسل فلا نتحدث به، مع ان ده الصح اللي احنا نبدا نتكلم. ليه بقى؟ عشان الناس هتبدا تسال طب كان بيعمل ايه؟ طبعا هو كان ممثل، هو حلو اهوت، وكانت سايبه شعرها وكانت لابسه مش عارف قط. انا ما بتكلمش على الاستاذه ايناس النجار ربنا يرحمها رحمه واسعه، اسال الله عز وجل ان يغفر لها وان يعفو عن تقصيرها وعن زلتها، لكن بتكلم على كلام عام. لو واحد مشهور مش بالصلاح وانما بحاجه تانية بين الناس، فده ما يتحدثش عنه ولا يخبر عنه ده كان بيعمل كده، عشان الناس ما تقتديش بيه وتقول ما عادي بقى احنا نمثل ونعمل ونخربها وكده كده هيبقى وشنا منور والناس هتدعي لنا. جميل جدا يا استاذه ميار ان انت تذكري محاسن الموتى من وضاءة الوجه وانها بتبتسم، ولكن مش بالتفصيل قوي، شعرها عامل كذا ومفيش اكستنشن وجسمها مش عارف زي القشطه. يعني الله يبارك لك، حاولي انك انت ما تفصليش، لان هذه في الاول وفي الاخر امراه، فمالاش حد يقعد يتخيل ويفتكر واحد يكون معدوم الدين او عنده نقص في دينه فيبدا ان هو يتخيل الصوره دي، فبلاش التفاصيل دي. ولكن في الاجمال كانت طيبه المنظر وكانت تضحك وكان وشها ابيض حلو قوي كده. على فكره يا استاذه ميار الموضوع مش شخصنه ولا نفسنا ولا في حاجه بيني وبينك ابدا، وانا بحترمك جدا وبحترم كل واحد بيغسل الاموات وبيستر عليهم، ولكن الحته دي بس فلتت منك. انا عارف ان انت ما تقصديش وان انت عاوزه تبشري اهل الميت واهل ايناس، مفيش مشكله خالص، ده شيء طيب جدا، لكن مش على الملأ تبداي تقولي كذا كذا عشان ما يقتداش بيها، وقول ده هي كانت بتمثل، ما نمثل احنا كمان بقى ونعمل الكلام ده كله، مش محجبه ما تتحجبش مش مشكله، ما كده كده في حسن خاتمه اهي. ما ينفعش انا ادخل جوه قلبها واقول ده بينها وبين ربنا عمار، لا انا ما اعرفش، انما الاعمال بالنيات ولا يطلع على النيات الا رب العالمين. فدي النقطه اللي تخص الاستاذه ميار، وكل واحد عاوز يغسل ميت وعاوز يتكلم عن الميت لو شاف حاجه حلوه، لو هذا الميت مشهور بحاجه غلط ما ترضيش ربنا، بلاش
تقول الكلام ده قدام الناس، قوله لاهله، فرح اهله بيه. اما عن النقطه الثانيه ودي مهمه جدا لاهل الاستاذه ايناس النجار، اسمعوا الكلمتين المهمين دول جدا جدا، الله يبارك لكم. اولا لو انتوا تابعتوني شفتوا عملت فيديو قبل كده من حوالي يومين لما هي ماتت ربنا يرحمها، ودعوت لها بالخير وان ربنا يغفر لها ويرحمها، فانا ما شمتش فيها ولا حاجه، وانما ارجعوا للفيديو موجود من يومين كنت عامله. لكن انا عاوز اقوله الحاجه الاولانيه ان في حديث عن النبي صلى الله عليه وسلم بيقول من يريد الله به خيرا يصب منه، يعني ان ربنا اراد له الخير، في خير يعني، فربنا بيصب منه، يعني ايه؟ بيبتليه في اخر عمره بمرض معين، بتعب معين، يبدا ان هو يصبر ويحتسب على هذا المرض وهذا البلاء ولا يجزع، فربنا يكفر عنه سيئاته اللي كان عملها. دي بينه وبين ربنا، يعني ما اطلعناش عليها وما نعرفش اخر لحظات الاستاذه ايناس ايه، فنحسبها باذن الله ان المرض اللي جالها دوت فيه خير لها، كما قال النبي صلى الله عليه وسلم من يريد الله به خيرا يصب منه، انما الاعمال بالخواتيم. اخر حاجه واحسن حاجه في حياه الانسان هي خاتمته، لو كانت خاتمه كويسه فابشر ولا تخف، وان كانت خاتمه سيئه فلازم تخاف. ربنا يسترها علينا يا رب ويرزقنا جميعا حسن الخاتمه. لعل رب العالمين ابتلاها ليكفر عنها سيئاتها ويرفع درجاتها، ويمكن تابت قبل ما تموت، الله اعلم. الحاجه الثانيه والاهم والاخطر، يا كل واحد قريب من الاستاذه ايناس النجار، كانت اختها او امها او اي حد قريبتها، بالله عليكم لو هي ليها محتوى ليها قناه احذفوا الكلام ده كله، او بلاش تحذفوا القناه، احذفوا المحتوى اللي جوه القناه اللي فيه حاجات لا ترضي الله. لو كانت في اغنيه، كان في منظر خليع، في هي مش لابسه حجاب، كل ده يا اخوانا بيبقى جرار سيئات في قبر الانسان او جرار حسنات في قبره حسب الحاجه اللي سايبها. انسان عامل محتوى كله اغاني وكله رقص يموت من هنا، كل واحد هيشوف الاغاني ويسمعها ويرقص على الكلام ده كله في ميزان سيئاته، تجيله سيئات بالملايين بل بالمليارات وهو مش واخد باله، بس عشان ساب اثر مش طيب. لا عليك امسح المحتوى بتاعك لو كان في حاجه تغضب ربنا، لان محدش هينفعك لما تموت ويقعدوا ينشروا فيديوهاتك، ساعتها تتمنى ترجع من القبر بتاعك عشان تمسح الكلام ده، والله العظيم ما في رجعه تاني. حتى اذا جاء احدهم الموت قال رب ارجعون لعلي اعمل صالحا فيما تركت، كلا انها كلمه هو قائلها، ما فيش رجعه تاني، خلاص خلص. عارف ان اختها ممكن تكون بتشير حاجه علشان خاطر الناس تدعي لها، بس وانت بتشيري خلي بالك، يعني انت كفايه نقول ادعوا لايناس، ما تجيبلهاش مشهد ولا بشعرها ولا اغنيه عليها، لان ده ساعتها هيكون في ميزان سيئات حضرتك وميزان سيئاتها. فخلي بالك من الحته دي، حته في اخطر ما يكون، ان عندنا زي ما الدل على الخير كفاعله فبرضه الدل على الشر كفاعله. ولو هي ليها صفحه ليها محتوى، الله يكرمكم كل واحد قائم عليه وادمن على الصفحه بتاعتها، انشر لها قران، انشر لها اي حاجه فيها مرضات رب العالمين، انشر لها درس زي دوت، درس دعوي، ممكن نشيد مثلا بيرقق القلب من غير موسيقى، الحاجات دي كلها ان شاء الله في ميزان حسناتها. فاستغلوا المحتوى بتاعها بعد ما ماتت ان تنشروا فيه حاجات ترضي ربنا مش حاجات تغضب ربنا. ان شاء الله تكون الاستاذه ميار صادقه في كل حاجه هي قالتها عنها، ان وشها ابيض وكانت مبتسمه، ودي حاجه طيبه ان شاء الله نحسبها على خير، يعني ربنا يرحمها رحمه واسعه واكثروا لها من الصدقات الجاريه ومن الدعاء، لقول النبي صلى الله عليه وسلم اذا مات ابن ادم انقطع عمله الا من ثلاث، ومنهم قال وولد صالح يدعو له، اي حد يدعي له يكون من الصالحين، وصدقه جاريه، فدي مهمين جدا. اخيرا ادعوا لها تحت في التعليقات لعل الله عز وجل ان يغفر لها وان يرحمها وان يسخر الله عز وجل لك يا من دعوت لها بظهر الغيب بمن يدعو لك بعد موتك، فالجزاء من جنس العمل. ما تنسوش في اول تعليق برنامج ختمه اللي فيه القران الكريم واذكار الصباح واذكار المساء واذكار كتير انتم محتاجينها كده، يحتاجها كل واحد مسلم، واوعوا تنسوا تصلوا على سيدنا النبي عليه الصلاه والسلام.